سلام سلام، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وصحة جيده. مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد. اي فيديو اليوم غنبدا معكم من الصباح. شو الحال بارد وانا دايره الحمال وديت ولدي للروض، غادية كنتمشى شويه عاد نمشي للدار. عرفتي مع كاينين بحال العقبات، راه ما كنطلع حتى كنسخف. كدايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ نتلاقاو من بعد. شوفوا شوفوا شوفوا، مربوطة مربوطه. غير تنفست شوية وقلت علاش لا ما نكملش معكم التسجيل. كيصبح دير الماراطون، كنصبح نجري. ايوا المهم شوفوا الدنيا خاوية كتسقلي، ما كاين حتى شي واحد. انا دابا وصلت ولدي ودابا غنرجع للدار نجمعها ونشوف شنو ندير. خليكم معايا. كي جاكم ال outfit؟ مع الدراري الصغار ما كاين لا outfit لا والو. رجعت للدار. المهم انا رجعت للدار وجمعت الصالون وجمعت بيت النعاس، عاد تفكرت راني كنت كنسجل معكم فيديو. المهم كنعتذر على الاضاءه، راه مازال كاين الضباب والضو ما كاينش شي ضو برا. قلت لكم جمعت وتفكرت راني كنسجل معكم فيديو، قلت علاش لا ما نشاركش معكم الكماله ونتحدثوا مع بعضياتنا شويه. قولي لي انتي يا اختي، انتيا من النوع ديال العيالات اللي كيديو ولادهم المدرسة وكيرجعوا ينعسوا، ولا من النوع اللي كيديو ولادو المدرسة وكيرجع يشقى ويجمع الدار وهذه والطاقة والحيوية والنشاط؟ المهم خليو لي التعاليق ديالكم لتحت في les commentaires قبل ما نعطيكم الراي ديالي على هذا الموضوع. ايوا يا لاله، يلا غنسجل لك ال audio فوق الفيديو. غتكوني لاحظتي بان وجهي في هذا الفيديو شاحب، ضربني البرد ومن وراها يعني بقيت 8 ايام ما لحقتش الفيديو، توليت شوية الحمد لله. دابا عاد غنسجل ال audio في المونتاج باش نحط لكم الفيديو في اقرب وقت. المهم هذا النهار ديت ولدي للروض ورجعت للدار. الحمد لله كنت كنحس براسي مزيانه، باقي ما شدش فيا الرواح. هاد الساعة كنت كنحس براسي باقا مزيان. بديت كنجمع في الدار ومن وراها قلت تنسالي عاد هذيك الساعة نوجد فطوري باش نجلس نفطر على خاطري. هذاك الشيء اللي درت كيف ما كتشوفوا معايا في الفيديو. الصراحة كل نهار ونهارو انا عندي التربية، كنبات سهرانة معاها في الليل مع الرضاعة الطبيعية. حاليا كنعتمد غير الرضاعة الطبيعية، وكيف ما كتعرفوا الحليب ديال الام كيكون خفيف بزاف. هذاك الشيء علاش التربية كتبقى تفيق بالليل. يعني انا بالنسبة ليا بنتي كتفيق كل ساعة بالليل، يعني كنصبح chaos technique. هذاك الشيء علاش ماشي ديما كيكون عندي نفس الروتين. كنقدر ندي بنتي ولدي للروض وكنرجع نتكا شوية حتى كنرتاح مع راسي. هذيك الساعة عاد كنوض نقضي ندير هاد الروتين اللي كتشوفي فيه دابا. من هاد الشيء غادا نقول لك بانه كل نهار ونهارو انتيا ما خصكش تحسي براسك بلا راكي ناقصه ولا انسانه ما مزياناش حيت ما نضتيش ولا حيت مشيتي ديتي ولادك للمدرسة ورجعتي تكيتي. حتى شي واحد ما كيعلم بك شنو هي الظروف اللي كدوزي منها. انتي اللي كتحسي بالجسم ديالك، انتي اللي كتعرفي باش كتحسي، واش قادرة انك تقضي هذاك الغرض هذاك النهار، واش قادرة انك تنوضي هذاك النهار بكري وتبقاي تجري من بلاصة لبلاصه وتقضي امورك كاملة، واش قادرة ديري هذا الشيء. كاينين بعض الايام اللي كتحسي براسك مزيانه كتقدري انك تفورسي على راسك باش تقضي هذا الشيء كامل، ولكن كاينين شي ايامات ما كتقدريش. فلا داعي انك تصنتي الاراء ديال الاخرين ولا الانتقادات ديال الاخرين ولا الناس اللي دايرين بك. ونهار غتشدي الركنه حتى شي واحد ما غادي يعقل عليك، وديري عقلك في راسك وهزيها منين خفافت. ارضاء الناس غاية لا تدرك. وانتي مرا وقاده، ما تبقايش تديها ليا في الهضرة ديال عباد الله، وديري هذاك الشيء اللي كيريحك واللي كيتناسب مع الجهد ديالك. المهم انا ساليت الجميع ديال الكوزينة ديالي كيف ما كتشوفوا، دوزت l'aspirateur، جمعت الكوزينة كاملة وكلشي. دابا غندوز نوجد فطوري، جففت الدار صافي، ساليت كملت كلشي. دابا 9:30 عاد غندوز ندير الفطور، حطيت خبيز يسخن. المهم اختي هذا هو فطوري المتواضع، عندنا اتاي هنايا، ها انت اختي شفتي الكشكوشه ولا ما شفتيش؟ صافي هذا هو فطوري ان شاء الله. غادي نفطر هنايا. سخنت ليا شوية، سخنت ليا الباكيط. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم بنتي بدات كتبكي، سبقتها هي الاولى، رضعتها نعستها، ودابا عاد غنجي نفطر. شوفوا علاش ميشا بانت، شوفوا علاش ميشا بانت، نشارك معكم. قبيلة كانت الشتا كتصب، عرفتو ناري انا عزيزه عليا الشمس، ملي كتبان الشمس كيطلع ليا ال moral صراحة. الحمد لله كتبان الشمس، كتبان في الدار، ومهم كتحلي حتى شوية الشراجم وداك الشيء كترتاحي. درت الغدا، غدايا طاب طفيت عليه، درت واحد الطويجين بالكفته والزيتون. وتا جات بنتي دابا من المدرسة، ومع الوحدة دابا 12:30، مع 1:15 غنمشي نجيب ولدي من الروض. غنشارك معاك الطويجين. مني نتجمعوا ان شاء الله غندير غير الفريت وصافي ونحط. ها هو اختي الطويجين ديالي وصافي، الدار مجموعة كلشي هو هذاك لحد الان، كلشي OK. خليك معايا. لبست حوايجي ووجدت راسي، دابا غنمشي باش نجيب ولدي من الروض. الحال بارد. فين هي الشميشه اللي وريتكم؟ مشات ضربتها بالعين. اي اي. المهم شو باقي هنايا الثلج باقي ما دابش، كاينين شي بلايص فيها الثلج مازال ما داب، باش تعرفوا الحال بارد. المهم انا كنمشي على رجليا حيت كلشي حدايا. دابا هنايا هذه المدرسة، مدرسه ديال من ديال الابتدائي، من التحضيري للخامس، والتحت اللي فين غنمشيو دابا كاين الروض، وانا داري اللور. داكشي علاش ما كنهزش الطوموبيل، كنمشي على رجليا، منها نيت نشم شوية ديال الهواء. الصراحة الطوموبيل عجزتنا، وليتي اي حاجة بغيتي ديريها خصك تمشي في الطوموبيل. الحاجة اللي ما زويناش هنايا هي العقابي، ماشي عقابي ما كطلعي حتى كتولي تلهتي، كتولي تناجي. شفتوني الصباح كيفاش كنت. هانتوما شوفوا على عقبه كديره قداش. سخفنا، خرجتو من المدرسة من الروض تا واعية. قال لي يجلس واحد شوية، المهم جلست واحد شوية عاد هذيك الساعة نكملوا للدار. يلا مشينا. يا واخيرا نوريكم العقبة. شوف باقي الحال بارد. فين هي الشميشه؟ فينك الشميشه يا نيس؟ فين هي الشميشه؟ مشات، بانت شوية ومشات. شي بقى الشميشه. ها غتجي الشتا. راه كانت راه كانت الشتا كتصب قبيلة، كانت كتصب. ماما كمان البولكه كتململ. وراه كتململ. قال كيبانوا لي السحابات كيتململوا. دابا مني غيحيدوا السحابات يا نيس، ملي غيحيدو غتبان الشميشه، فهمتي؟ شو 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 جاية كحله. غيديروا دابا الشتا هنا. او. اه. غيديروا الشتا دابا. اه. اه، وملي غت نبداو، ولكن نبداو واحد البصر. فيك الجوع، فيك الجوع يا يانيس؟ ها. فيك الجوع؟ ها. بزاف ولا شويه؟ بزاف. ملي غنمشيو للدار غتاكل؟ No، انا بغيت بيتزا. كيفاش بيتزا؟ واحد الحاجة اخرى كاينه زوينه. ها؟ شنو كاين؟ يلا surprise، يلا surprise. وجينا للدار، صافي، انا غنسالي معكم الفيديو ديالي هنا. نقول لكم هنايا غادا نختم معك الفيديو. الا وصلتي لهاد اللقطة كنقول لك شكرا على المشاهده. ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم، ولا كنتم ما مشتركينش ما تنساوش الاشتراك في القناة باش توصلوا بجديد الفيديوهات وجديد القناة ان شاء الله. شكرا بزاف، نتلاقاو في الفيديو القادم ان شاء الله. السلام عليكم.